قضية الصحراء المغربية قضية وطنية لا يمكن أن يزايد فيها أحدنا على الآخر. اش كتقول هذه؟ اليوم اسمح لي. اليوم أيها الإخوان والأخوات. السيد النائب المحترم، نعم نقطة نظام، تفضل السيد النائب السيد الرئيس الفريق الحركي. ودابا باش حنا معك أنت الرئيسة ما نصبحش. نقطة نظام. يرحم والدين. إذا نعم كاين اللي رفع قبل السيد. وعلى الملك ديالي والوطن ديالي أنا اليوم فرحان. السيد النائب المحترم، تفضل السيدة النائبة المحترمة. أصلح أحد الأعضاء الحكومة مع أحد القنوات المعادية للتراب المغربي، المعادية للتوجهات المغربية. تفضل السيدة النائبة المحترمة. وما فراساش يا الاخوان باللي الجبلي راه باع الثور باش يدعي على فروجه الاخوان، والجبلي هو اللي كيقول طارت معزة الحبيب المدة غنانا الحبيب ديالي. ايه يا وليد واش لا نقول هذه. تحياتي لكم الاخوان.